تحياتي لكم. واليوم اللعبة تحدي، واللعبة كلش حلو ومرتب. عندك واحد، اثنين، ثلاثة، حيدر وحسين وعماد البطل. والعماد البارحة رب العالمين حفظها وسترها، والا الوقعة مالته وقعة مال موت، البلوكة وقعت على راسه. اذا حابين ننزل الفيديو، وصلوا هذا الفيديو 1000 متابع، تمام، مليون مشاهد. وشوفوا اللعبة قدامكم. عندك واحدة، اثنتين، ثلاثة. عندك كرة، كرتين، ثلاث كرات، وعندك ثلاثة بالنهاية. لازم توقفها بهاي الشكل وتضرب الكرة بهاي الشكل، توقفها. طبعا اذا ضربة قوية راح توقف بهاي الشكل، تفوز ويانا ايش قد؟ 50 دولار. ايش قد؟ 50 دولار. ونقول بلش حيدر. انطي الكرات لحيدر وانطي العب حيدر. سمي بسم الله حيدر. حيدر، يلا يا حيدر، بطل يا حيدر. طبعا حيدر مشهور على التيك توك، مشهور على اليوتيوب، عنده قناة ثانية على اليوتيوب. الله يا حيدر، ثلاث ضربات يا حيدر، واحد راح، اثنين راح. حيدر، يلا يا حيدر، بطل يا حيدر، امكانية. الله يا حيدر. انطر حسين، انطر حسين، يلا يا حسين، يلا يا حسين، الله يا حسين. اول واحد راح. يلا الله يا حسين، هاي ثاني ثبتها عليك يا حسين، ركز. تمام يا حسين، هسه حيدر عنده ثلاث ضربات، تمام، ثلاث ضربات غلط. حسين، الله. لا، لا، الله يا خسر، حسين. خسر. يلا حسين. خسر. بقى لك كرة. قال. كرة واحدة ظل لو ضرب ثلاثة؟ لا، لا. بقى له واحد. الله يا حسين، الله يا حسين. هسه حسين انت صار عندك ايش قد؟ 25، 25. تمام يا حسين، العب. يلا. بلش بلش بلش، يلا يلا. اذا وقفت ثلاثة، وقفت كرات اثنين، تربح 50 دولار. الله، بطل يا عماد، ربي يوفقك يا عماد، بطل يا عماد. أزل، ركز زين. الله يا عماد، 25، 25 عماد، 25 دولار. العب يا حيدر، بلش يا حيدر، بلش يا حيدر، يلا حيدر. حيدر راح يتقدم. حيدر، حيدر، الله يا حيدر، واحد غلط، اثنين يا حيدر، بطل يا حيدر، بطل يا حيدر، ركز يا حيدر، ركز ركز يا حيدر. هذا راد له ضربة قوة يا حيدر، يراد له ضربة قوة يا حيدر، يراد له ضربة قوة. يلا يا حيدر، العب حسين، يلا حسين. واحد راح. شباب الكل راح راح. واحد راح. شباب الكل اشتركوا بالقناة وانطوني رايكم بهذا الفيديو وبهاي اللعبة الونسة اللي ما بيها أذية نهائيا لحد. الله يا حسين، 50 دولار حسين، 50 دولار حسين، اطبق بصفحة. 50 دولار يا حسين، حسين 50 دولار لك حسين، حسين 50 دولار لك حسين، 50 دولار لك يا حسين، بطل يا حسين. العب العب. الله، بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله. ثلاث ضربات مضبوطة مضبوطة. العب، ركز ركز زين، ركز. 50 دولار. وقع وقع. دقيقة شباب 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 شباب، دقيقة دقيقة. الكرة وقفت ووقعت. اكتبوا لي بالتعليق يستاهل نعطيه 50 لو شنو يعيد اللعبة. اكتبوا لي بالتعليق ونقول لكم. دقيقة، هسه ظل عندنا واحد لاعب، واحد جه. إذا هذا اللاعب جه عندنا كرار، اعطينا يا حيدر. بعد داس. عندنا كرار، جا داسك انت خلاص. خلاص. اذا جاء كرار، اذا جاء كرار وقفنا ثلاثتين، وقف كرات اثنين، اثنيناتكم تخسرون. موافقين؟ موافقين؟ يلا يا كرار، يلا يا كرار. كرار اذا وقفت كرات اثنين فحسين يخسر وعماد يخسر والهديه الكرار. متفق؟ موافق؟ موافق عماد؟ موافق؟ ربي يحفظك ويستر عليك عماد، انت العزيز والغالي. حسين، الله ما شاء الله لك، هذه امكانية، امكانية هذا. هسه عندك كرات، ركز لي على الكرات، ركز لي على الكرات، ركز لي على الكرات، على كيفك على كيفك على كيفك. اضربه بيشي، اضربني شي. الله، نفس الحركة، نفس الحركة مال عماد. شباب شباب شباب، دقيقة، هسه راح نقرا التعليقات. شباب قلنا اذا وقف كرات اثنين الكل اثنيناتهم يخسرون، فهسه لازم واحد من هذولا يخسر، تمام؟ نعم. ف تقولون هذا خطيه يخسر؟ والله خطيه هذا، والله هذا مسكين هذا، هذا لازم يخسر، هذا لازم نخسره. شباب اذا قلتوا عماد يخسر فعماد هو الخسران، اذا قلتوا حسين خسران فحسين انت الخسران. بالنسبة لك راح تاخذ نص القيمة، والنص الثاني يا هذا ياخذه يا هذا ياخذه. وانطوني رايكم، ايش رايكم بهذا الفيديو بهاي اللعبة الحلوة؟ ايش رايك؟ والله كثير يعني ممتع. اللعبة شلونه؟ طيب. اللعبة؟ ممتع. شلون اللعبة؟ هاي اللعبة ما مطروقة على اليوتيوب، ونتمنى هاي الفيديو يوصل مليون مشاهد ويجينا 1000 مشترك أقل شيء. وتحياتي لكم والسلام عليكم، bye bye.